السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم غادي نحضر معكم حلوة ديال ريشبوند اقتصادية وبمكونات سهلة وبسيطة وناجحة من اول تجربه. بسم الله. غادي نحتاجو في المكونات قبيصه ديال الملحة، قشور حامضه، 3 ديال البيضات يكونوا بحرارة المطبخ، كاس ديال سنيده وكاس ديال الزيت، واحد sachet vanille وواحد الخماره حمراء. بالنسبة للخماره حمراء راه ما تصوراتش ليا هذيك اللقطة صافي. والدقيق حسب الخليط. غادي نبقاو كنخلطوا. اول حاجة غادي نخلطوا هاد المكونات تينسجموا لنا مع بعضياتهم. عاد غادي نبدا كنزيد في الدقيق شوية بشوية. بالنسبة للعجين ما تكونش قاصحة وما تكونش جارية، تكون العجينة رطبه. ملي غادي نحصلوا على عجينه متماسكة غادي نبداو كنشكلوها كويرات. بالنسبة للحجم تيبقى اختياري، الا بغيتو تلاصقوها ديروا دوك الكويرات يكونوا غير صغيورين باش تلاصقوا، ولا ما بغيتوش تلاصقوها ديروهم يكونوا كبار شوية صافي. بالنسبة للفران، الفران تنكونوا مسخنينه من قبل. غادي ندخلوها، غادي نشعلوا على طاطا لينا من التحت، عاد نشعلوا على طاطا لينا من الفوق. الا كان عندكم الفران كيشعل من جوج الجوايه صافي، شعلوا عليها دقه واحدة حتى تبدا طاطا لينا، تبدا تدابي غير شوية صافي. كنحيدوها وغادي نجيبوا واحد الكاسرونه غادي نديروا فيها confiture ديال المشماش يكون جاري، ال confiture الخاص بالحلويات، وغادي نديروا مازار في واحد الكاسرونه حتى تطلع فيهم الغليه، ونبداو كنلوحوا هذيك الحليوه تاعتنا في ديك الكاسرونه وندوزوها من الكوك.